لما تكسد في لعبة GTA San Andreas تدير حاجات غريبة عجيبة. تعال شوف شنو ندير اني تو. بعد ما جبت اللغم قلت خلي ندير mod، وحط الغام، حط هيك ما عادش يقدر يحط. نجيب الجهاز، يا ساتر. هو جبت موطو، خلينا نشوف شنو يصير له. واحد، اثنين، ثلاثة. لا، ما طارش فوق بكل. وطبعا جبت اصغر سيارة في اللعبة، ترى شنو يصير. okay، تو جبت معي اكثر من شخص. واحد، اثنين، ثلاثة. wow، واخر حاجة شن درت؟ جيت لغمت السريع. هاي هاي، واحد، اثنين، ثلاثة. wow.